ونؤمن
اقرأ كتابك اقرأ كتابك اقرأ كتابك أحسنت يا أستاذ، إن شاء الله بارك الله في عمرك. اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى بارك الله في عمرك.
ولسوف يعطيك ربك فترضى اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر الله